السلام عليكم. سيد toujours معكم عمو جمال درويش العربي، toujours من زنقة عند خونا احمد الحفاف حلاق القرية. نعم، السلام عليكم. هيا ça y est وجينا، يعني ça y est خلصت البارح، خلصت من غزة. هيا تاع الزنقة بينوا روحكم. ها Ah bon, tu comprends pas l'arabe? Oh oui, bien sûr, le jeune homme avec toi là-bas. يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا، يا العرب يا العرب، وين تحطو تلقاه. غني غني برك يرجع معك ثم ثم كي جناح الطير. انا فهمت برك، وانت على هني على تحف برك. انا هاو السؤال برك، باش تعجب شكون تعجب؟ شكون راح تعجب برك؟ ها انا نضحك برك، نتمسخر معاك برك، باش بهم عينيك ندير هكا. ربي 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 يهديني انا ربي. انها المخدرات. بقاو على خير. جيت تهضر معاه يجبد لك صباطه. فارس، الملف تاعك راه مفتوح.